عليكم اخوتي اخواتاتي، مبارك عواشركم. دخلوا عليكم بالصحه والعافيه. قبل ما تدخلوا الفيديو ديروا ليا ابوني وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. بسم الله على بركه الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه غزاله بزاف ديال جدات ديالنا، وانا كنستعملها مجرباها. انا ما كنجيبش لكم شي حاجه اللي ما غنجربش. المهم على بركه الله، هاد الوصفه كتصلح للكحبه وكتصلح للرواح، ووصفه بسيطه وسهله، والمقادير ديالها تيكونوا في كل بيت. وهاد الوصفه لاله غنبدا بالمقادير. هاد الوصفه فيها كاس ديال الماء، وكاس ديال الزعتر، وكاس ديال زيت العود، وجوج طريفات ديال الثومه. ها هما باش نعطيكم التوضيح مزيان. الكيسان الكاس اللي عندك كبير غتستعملي نفس، درتي كاس ديال الزعتر كبير ديري كاس كبير ديال الماء، ديري كاس كبير ديال الزيت. الثومه صافي ديري عاد جوج دروس صافي بارك بحال كيما درتي. المهم جوج دروس ديال الثومه ما ديريهمش. المهم غتشدوا كسرونه، غديروا كاس ديال الماء فيها، وغتزيدوا عليها كاس ديال الزيت، وغتزيدوا كاس ديال الزعتر، وغتنقيو هاد الثومه وديروهم فيها، وغديروهم على عافيه مهيله بزاف كاع بحال اللي غلبوطه غتخوى لكم. خليو داك الماء تيتبخر مزيان، يتبخر ويبقى عز الزيت، وغادي نصفيوه وغادي تبقاو تستعملوه. في الصباح تاخذوا معلقه، وفي الليل ملي تبغوا تنسوا تاخذوا معلقه صغيره. وانا غنعطيكم كيفاش درت ليه. ها هو، ها النتيجه كيفاش كيخرج. انا استعملته، ما استعملتش انايا كاس، ولكن استعملت على القياس باش نوريكم. شي كيولي معلقه هكا في الصباح ومعلقه في الليل، وتنعسوا عليها. راه غزاله بزاف وغتهنيكم من الدواء. وراه هاد الوصفه تحسن من الدواء مزيانين. هادي راه تصلح لكم ماشي غير الكحبه ولا الرواح، راه كاين حتى حوايج اخرين زوينه اليوم. مهم راه غزاله جربوها وغتشكروني عليها. وشكرا لكم وكنشكركم، وكنطلبكم تدعموني باش يبقى يوصل لكم كل جديد ديالي.